ماما، اش داك الشيء كتزلقي تما؟ هذا اناناس حبيبي زماني. حسن خويا قال لي شوفي لي اناناس. حيت ملي كان في la base كانوا الميريكانيين كانوا كيفطروا بهاد اناناس مشوي في الصباح وباللحم وكوكا. وكيجي كيقولها لي راه مرارا شويتو له هنا في المغرب، كيجيب اناناس كنشويه له. ودابا قال لي باهي خصك تشوي لي اناناس. دقه انا كيجي واعره. بغيت عن المتتبعين نقول لهم الوصفه. وهنايا شتك درتي واحد la sauce كتخلطي فيها، شنو فيها هاد la sauce؟ هذه دايرة فيها شوية د القرفه والزبده وشوية د السكر وشوية د الماء، حركتهم مع بعضياتهم بحال هكا باش من غيبداو يتشواو غنبقى ندهنهم باش كيجيو زوينين. القرفه كيجيو غزالين والزبده. هما لا تشواو عب بوحدهم، لا كان اناناس حلو كيجيو فنين. ايوا هذيك الدهنه القرفه كتجي والسكر كتبقى اختيارية. والزبده لا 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 لازم لا هي هاي. دابا هذا dessert. dessert هذا من مور الشوا. واعر، هذا من مور الشوا يمكن هذا كيهضم، حيت اناناس راه مزيان للمصران، اناناس كيهضم، اناناس راه مخير. حطي لي غنشوي الحبيب زماني حسن خويا، حطيه وين غنخليها نقول لها تاخذ. وما درتلوش دابا هذا نقدر ما نعش حيت خصني نشويها له. انت لا تا بابا شي حاجة ما خصك ديريها. نقدرش انا هكايا والله الا.